نفرحكم معايا ونقول لكم باللي راني بعت ال store ديالي الحمد لله بالمجهود ديالكم وديالي وديالنا حنا كاملين. وكنشكر راس الخيط، كنشكر الدراري، كنشكر les mentors. جاني offre ديال 550، تشاورت مع ال mentor قال لي صافي، قال لي acceptيها وعاود، قال لي بيعوا وعاود. والحمد لله كنت خايف مثلا من ديك les méthodes ديال كيفاش ندير ن transférer ال compte، كيفاش ندير، ولكن داكشي الحمد لله داز بالزربه. فنقدر نقول لكم وقيله في 3 ايام، 3 ايام ما بين ما هضرت معاه، ما بين ما acceptيت، داز ال paiement، درت ليه transfert، لا غد ليه صافي تشيكا وقيله هو داكشي صافي و accepta، داز ال close. بغيت نشكر بزاف راس الخيط، وكنبغي نشكر الدراري كاملين، وكنتمنى لكل شيء هاد الفرحة هادي. زعما كاين هاد la stratégie اللي عطاتنا راس الخيط، راه ما كاينش اللي غيعطيها لك، والحمد لله تقدر تربح فيها الفلوس، تقدر شحال من حاجه، انك دير store وتطلعوا واحد الشهر ولا شهرين، تطلعوا دير فيه مبيعات، يعني تقدر يكون عندك هاد المبيعات lister، صافي lister وخليه وسير خدم ما توقفش. الا كنت تبيع store واحد، الا كانوا جوج ستورات 550، مرة جاي تبيع ب 700، مرة جاي تبيع ب 1000. كاين الدراري تبارك الله اللي باعوا حتى ب 2000.